يا مرحبا ويا يسعد أوقاتكم متابعينا وكل حدا عم بسمعنا أو بيتابعنا أو بيشاهدنا عبر منصاتنا لبودكاست هيا. وكمان يا مرحبا ويا يسعد أوقاتك عبد الله، شكرا كتير لوجودك معنا اليوم رغم الظروف الصعبة اللي إحنا عم نواجهها كل يوم. شكرا ياسمين على الاستضافة الجميلة هاي، وإن شاء الله يعني بتكون حلقة جميلة وحلوة إن شاء الله عبد الله. طبعا في البداية بحب بكل حلقة نحكي هذا الكلام، أنه الله يرحم شهدائنا، الله يحمي من بقي، والله يحمي البلاد، والله سواء كان في قطاع غزة أو الضفة الغربية. كمان للأسف الله يحمي شعبنا أو أشقائنا الموجودين في لبنان، الله يكون معهم ويساعدهم على الأزمة، وأنه إحنا نقدر نخلص منها على خير وسلام إن شاء الله عن قريب. صحيح، احنا بنمر بأزمة كبيرة. يمكن احنا عشنا في غزة مجرياتها وكانت كثير قاسية علينا، مئات آلاف الضحايا كانوا، حتى الآن كل يوم نفقد أصدقاء إلنا ومن أهلنا. كمان بيألمنا إنه احنا بنسمع على الأحداث اللي بتصير في لبنان، لأنه احنا كمان لازم نتذكر إنه احنا إلنا أهل في لبنان، مش بس أشقائنا اللبنانيين، لا كمان شعبنا الفلسطيني صحيح. موجود في مخيمات اللجوء هناك صحيح. ويمكن كمان انتشار السوشيال ميديا خلت إلنا أصدقاء وأحباب إلنا في لبنان، وخاصة في بيروت اللي دائما احنا بنتألم لما نشوف المشاهد القاسية اللي بتصير هناك. صحيح عبد الله، رغم انه المشاهد بتتكرر يعني نفس المشاهد ونفس الإبادة اللي احنا عم نتعرض فيها الآن أصبح الشعب اللبناني عم بتعرض إلها، وإن شاء الله هيك الله يفرجها علينا يعني، ونخلص جميعا من حرب الإبادة، والله يرحم شهدائنا أعيد وأكرر، ويرحم كل من فقدنا ويشفي جرحانا أكيد. آمين يا رب. اليوم عبد الله فحابين بالبداية نعرف بحضرتك، أنت تعرف عن حالك بالطريقة عشان نفوت في موضوعنا اللي هو التمويل المشروط، هل ينمي أو يهدم؟ طيب، في البداية أنا اسمي عبد الله شرشرة، أنا في الأصل محامي وناشط حقوقي، لكن بوصف حالي دائما إنه أنا شخص متعدد الخبرات ومتعدد الاهتمامات. واحدة من اهتماماتي اللي في الوقت الحالي هو أنه أنا بعمل كرئيس لمنظمة مجتمع مدني في قطاع غزة اسمها أجيال للإبداع والتطوير، وهذه المؤسسة هي واحدة من المؤسسات اللي كان لها أثر كبير أثناء الإبادة الجماعية اللي بنعيشها حاليا في مجال الحفاظ على أنه التعليم يكون أولوية، وفي كمان الحفاظ على الصحة العقلية والدعم النفسي للأطفال في قطاع غزة، بالإضافة أنه إحنا كمان بنشتغل في مجال التمكين الاجتماعي والاقتصادي للسيدات. وركزنا كل جهودنا في الفترة الماضية في أنه إحنا تكون رسالتنا الأساسية إنه إحنا على الرغم من الإبادة اللي إحنا بنعيشها وعلى الرغم من الوضع اللي كتير صعب اللي إحنا بنمر فيه، إنه إحنا لازم يكون أولا التعليم أولوية، ولازم تكون الصحة العقلية لأطفالنا في أفضل ما يمكن وفق القدرات اللي إحنا بنقدر نقدمها للأطفال. بالإضافة إنه إحنا كمان نحاول نمكن الفئات الأكثر هشاشة من النازحين والنازحات خاصة، في بحيث إنهم يقدروا يعتمدوا على أنفسهم وما يكونوش رهينة فقط للمساعدات الإنسانية اللي هي بتتوزع للأسف بشكل غير عادل وبشكل غير متساوي. طبعا. أكيد يعطيك العافية إبراهيم، شكرا. ونتمنى لك كل التوفيق في مجالك العملي والمجال الإنساني برضو، يلي أنت هلأ بتعتبر ركن من الأركان الأساسية اللي أنت بتساعد فيها المجتمع في ظل الظروف الصعبة، بما أنك أنت بتشتغل في جهة مجتمع مدني. طيب عبد الله، بما أنك أنت شخص من الأشخاص اللي بيشتغلوا في ضمن المؤسسات المجتمع المدني، شو هو التمويل المشروط؟ طيب هلأ في البداية أي تمويل في الدنيا هو بالضرورة لازم يكون مشروط. لأنه أي منظمة مجتمع مدني في البداية لأصدقائنا اللي بيسمعونا واللي بيشوفونا، أي منظمة مجتمع مدني هي بتشتغل وفق نوعين من الموارد. أول مورد هو المورد الذاتي، زي على سبيل المثال لما أنت تكون تشتغل في مؤسسة وهي المؤسسة عندها روضة أطفال وبتحصل جزء مثلا من رسوم رياض الأطفال، ومن خلال هاي الرسوم بتدفع على سبيل المثال رواتب المدرسين وخلافه، هذا بنسميه مورد ذاتي. أو على سبيل المثال ممكن تكون مؤسسة مجتمع مدني وبتجمع يعني إيراداتها من خلال إنه مثلا بتمتلك مزرعة زيتون مثلا، وبيعملوا كل سنة بحصدوا الزيتون
ببيعوه كزيت على سبيل المثال، والموارد المالية هاي بنفقوا فيها على مشاريعهم اللي بتكون لازم تكون غير ربحية وبتكون خيرية. صحيح. هذا طبيعي وبصير في كل العالم. النوع الثاني من الموارد هي الموارد اللي بتكون موارد خارجية، هي اللي بتعتمد فيها المؤسسة على إيرادات بتحصل عليها من خلال متبرعين زي الأفراد على سبيل المثال، زي مؤسسة أخرى أو مانح أو ممول أو أحيانا الدولة نفسها. بالمناسبة في كثير من دول العالم المؤسسات بتعتمد فيها على منح حكومية، إنه الدولة نفسها بتخصص جزء من مواردها وبتقول إنه أنا كدولة بدي أحقق على سبيل المثال واحد من أهدافي إنه أقلل نسبة الأمية، لكن أنا كدولة ما بدي أعمل مشاريع تقلل الأمية، لا أنا بدي أعتمد في هذا الجزئية على مؤسسات المجتمع المدني. فبالتالي أنا مثلا بخصص 5 مليون أو 6 مليون أو 20 مليون دولار بخصصها لمؤسسات مجتمع مدني إنها هي تنفذ هذا الهدف وفق استراتيجية وطنية. في فلسطين الأمر عندنا مختلف شوي. بس بداية حابب أسألك سؤال، هل في فلسطين عندنا خصوصا في الظروف الحالية بنعتمد بشكل كبير على التمويل؟ ما أنا بدي أحكي لك هذا. في فلسطين إحنا الأمر مختلف شوي. أولا إحنا ما في عندنا حاجة اسمها تمويل حكومي زي ما بصير في معظم دول العالم. السلطة الوطنية الفلسطينية ما تعطي تمويل لمنظمات المجتمع المدني، فبالتالي منظمات المجتمع المدني بيصير عندها نوعين من الموارد، يا إما هي بدها تتجه للموارد الذاتية، وهذا الأمر صعب جدا لأن القانون الفلسطيني بعقد هذا الموضوع، وكمان للأسف معظم تجارب المؤسسات الأهلية في إنها توجد موارد ذاتية كانت ضعيفة وما بتحقق مدى إيرادات بتخليها تنفذ أهدافها التنموية. فبالتالي عندنا التمويل الأساسي اللي بتحصل عليه منظمات المجتمع المدني هو من جهات مانحة، إما بتكون منظمات مجتمع مدني دولية أو جهات أممية بتمول هذه الأنشطة. فبالتالي يعني في فلسطين هذا هو النوع التمويل المنتشر عندنا اللي بنطبق على الجميع، بما فيها بالمناسبة حتى الدولة عندنا بتحصل على هذا النوع من التمويل. وأكيد بيرجع السبب الأساسي أنه فلسطين بلد تحت الاحتلال، فطبيعي أي بلد تحت احتلال بينطبق عليها أنه هي تضطر أنه تلجأ للدول الثانية، تلجأ لناس أممية لحتى تقدر تساعدها، حتى تعطيها التمويل اللازم لحتى تقدر. فينا نحكي أنه يعني أنا حسب ما قريت عبد الله أنه من أحد أو أهداف التمويل تمام إنه هو تعزيز صمودك أنت كمواطن عايش في بلد، في أي بلد. أنا كدولة مانحة أنا بدي أعطيك المنحة هاي لحتى أنت أساعدك في تنمية مجتمعك، حتى أنا أساعدك في تنمية مستدامة وأنك أنت تقدر تمشي أمور بلدك. هلأ هذا جانب من القصة. بس في جانب تاني إنه إحنا في فلسطين السبب مش إنه إحنا دولة تحت الاحتلال، بالعكس أحيانا وجودك تحت الاحتلال هو بيكون دافع إنه أنت تعزز مواردك الذاتية. صحيح. لكن في كتير عوامل بتخلينا إنه إحنا نعتمد على الموارد الخارجية والتمويل الخارجي. واحدة منها زي يعني إنه أولا إحنا الدولة أو خلينا نحكي السلطة الوطنية الفلسطينية مش كتير متشجعة إنه جزء من تمويلها وجزء من موازنتها السنوية يكون للمؤسسات المجتمع المدني. فبالتالي بتصير أي مؤسسة مجتمع مدني تبحث عن التمويل خارج أطورنا الرسمية. وإحنا زي ما حكيت لك مش بس السلطة الوطنية الفلسطينية، كمان منظمة التحرير الفلسطينية. صحيح. كممثل شرعي للفلسطينيين هي كمان في جزء من مهامها إنه هي تمول منظمات المجتمع المدني، لأنه منظمات المجتمع المدني في الأصل ولدت من رحم منظمة التحرير، وجزء صحيح. من حتى منظمات المجتمع المدني هو أصلا سابق على وجود منظمة التحرير. صحيح. فبالتالي طالما إنه السلطة الفلسطينية ما قامت بهذا الدور، من الطبيعي إنه المؤسسات تبحث عن موارد أخرى. هذا جانب. الجانب الآخر إنه القوانين اللي بتنظم حياة المؤسسات الأهلية مش كتير بتشجع المؤسسات أو بتعطي المؤسسات نوع من المرونة ونوع من القدرة على إنها تنشئ موارد مالية تساهم في إدرار دخل يخلي المؤسسة إنها تنفذ مشاريعها من دون ما هي تحتاج موارد أخرى. وفي جوانب تاني إنه كمان خلينا نعترف إنه إحنا كشعب فلسطيني وكمان كشعب مبدع
كتير عندنا أصدقاء حول العالم. صحيح. وأصدقاء فلسطين حول العالم بيحبوا كمان دائما يدعموا الشعب الفلسطيني وأضعف الإيمان عن طريق إنه تمويل منظمات مجتمع مدني وفرق شبابية. وبالمناسبة صحيح. مش بس المؤسسات، كمان في كثير من الفرق الشبابية الغير منظمة اللي إحنا بنسميها فرق شبابية من شباب متطوعين بتحصل على تمويل. وأحيانا في الحرب هذه أثبتوا إنهم بيقدروا ينافسوا مؤسسات المجتمع المدني على حصولهم على التمويل. صحيح. وجزء منهم حصل على تمويل أكثر من مؤسسات مجتمع مدني. صحيح. طب عبد الله، متى التمويل المشروط بيكون تمويل إيجابي؟ تمام. هلا اولا خلينا احنا نحكي عن التمويل المشروط. انه انا من وجهة نظري انه ما فيش شيء اسمه تمويل غير مشروط، ودائما التمويل بيكون مشروط، لانه اي عملية تمويل بتكون هي عبارة عن عملية قانونية، والعملية القانونية بيكون فيها طرفين وكل طرف عليه التزامات وبيكون عليه واجبات. وطالما احنا وصلنا لمرحلة انه انت بيكون عليك التزامات وانت عليك واجبات، فهذا معناه انه التمويل دائما هو مشروط. الفكرة هي مش في فكرة انه هو مشروط او غير مشروط، هو الفكرة هي في الشروط انفسها. ايش هي صحيح. الشروط اللي بتنظم علاقة المؤسسة مع المانح؟ هل هي شروط على سبيل المثال تقييدية بتخليك انه انت مثلا تتجاهل جزء او مكون من مكونات شعبك؟ صحيح. فبالتالي انت تتجاهله لانه الممول مثلا قوانين بلده بتمنعه من الاشي هذا. صحيح. او انت على سبيل المثال الشروط التمويل توجهك نحو خدمة معينة ونحو نشاط معين ونحو فكرة معينة من دون ما تسمح لك أو تعطيك مرونة أنه أنت تخطط وتحدد احتياجاتك كمستجيب أول للمجتمع الفلسطيني. لأنه إحنا كمؤسسات نحن المستجيبين الأول لأي كارثة إنسانية. صحيح. ولازم دائما المانح قبل ما يفكر هو لازم يرجع لهاي المؤسسات ويسألها عن إيش هي احتياجاتها الحقيقية وإيش هو متطلباتها وإيش هي شايفة أنه المجتمع بحاجة، عشان هو يبدأ يخطط زي ما إحنا كمان بنحدد احتياجاتنا. فبالتالي اللي أنا بدي أحكي لك إياه إنه أنا من وجهة نظري إنه دائما في تمويل مشروط، وطبيعي إنه يكون تمويل مشروط. حتى التمويل اللي بيسموه أحيانا غير مشروط إنه بيكون مثلا في نوع من أنواع المرونة الشديدة، هو بتحكمه حتى لو ما بيحكموا عقد، ما بيحكموا اتفاقية، بيحكموا مبادئ إنسانية ومبادئ أخلاقية زي الشفافية ومكافحة الفساد. صحيح. وإنك أنت ما تهدر هذه الأموال اللي تبرعوا فيها الناس على أشياء تافهة وأشياء ما بيحتاجوها الناس. فبالتالي دائما هو التمويل مشروط. أكيد طبعا. يعني إحنا خلينا ناخد هيك شوي جزء أنه بناء على كلامك عبد الله أنه التمويل المشروط يعني بيكون إيجابا بناء على سياسة المانح بأنها تكون شروط إيجابية يخدم المصلحة اللي هتقدم إلها تقدم إلها المنحة للجهة اللي راح تستفيد. صحيح. هذا الإشي. شغلة تانية أنه كمان شغلة أنه التمويل راح يكون يعني سلبي زي ما حضرتك حكيت لو كان بيحكمني أو بيقيدني بناء على مبادئي أنا كإنسان بعيش في بلدي، أني أتنازل على مبدأ من مبادئي على في سبيل أني أخذ التمويل. وطبعا هذا الإشي مرفوض، مع العلم أنه المؤسسات آخر فترة من بعد 7 أكتوبر حاولت بشكل كبير أنها تواجه هذا التحدي، وفي بعض من المؤسسات للأسف تم وقف تمويلها لأنها رفضت تأخذ هذا التمويل حتى تتماشى مع سياسة المانح أو سياسة الممول. فعم نشوف دور رائع لمؤسسات المجتمع المدني بدورهم، وحاليا في مؤسسات صارت عبد الله أنها تحاول كيف أنها تتخلص من سياسة التمويل المشروط، وأنه تتخلص من التعقيدات، وأنها تعتمد على نفسها بطريقة أو ما. هلا التمويل دائما بيكون إيجابي طالما أنه مؤسسة المجتمع المدني اللي تلقى التمويل عندها القدرة أنها تحدد احتياجاتها. صحيح. بشكل حقيقي، وكمان تحدد احتياجات المجتمع، وأنه كمان يكون هذا التمويل موجه فعلا لفئات هي بحاجة للمساعدة، وخاصة في ظل الوضع الصعب اللي احنا كتير بنعيشه. فبالتالي هو دائما بيكون تمويل إيجابي. بيكون سلبي هذا التمويل إذا كانت الشروط يعني أنا مثلا واحدة أنا من انطباعاتي السيئة عن التمويل في الفترة الحالية إنه كثير من مؤسسات المانحة بتيجي مع انطباعات مسبقة عن الوضع. يعني على سبيل المثال لو ذكرنا إنه هي مثلا بتكون مؤسسة اشتغلت في الكونغو أو رواندا وبتعتقد إنه إدارة مؤسسة أهلية وإنه عملية تنظيم المساعدات الإنسانية هو أمر شبيه باللي بيصير مثلا بالسودان، بجنوب السودان في ظل الحرب اللي بتصير هناك. لأنه هي يعني فترة طويلة اشتغلت في هاي البيئة، فهي بتعتقد إنه هي ممكن تعمم
تستخدم تجربتها في السودان على سبيل المثال، أو الكونغو أو رواندا أو أثيوبيا على تجربتها في قطاع غزة. فبالتالي هم بيوجدوا إنه الإشي مختلف تماما. في فلسطين عملية التمويل بيحكمها عدة مبادئ، يعني على سبيل المثال إنه أنت تكون جسم مؤسسي، يكون صحيح. الجسم المؤسسي هذا بيتم إدارة الأموال عن طريق حساب بنكي معترف في بنك معترف فيه وفعال، وإنه هاي المؤسسة بتخضع لعملية تدقيق خارجي تدقيق داخلي، ويكون بنيتها المالية وبنيتها الإدارية تؤهلها لإدارة منح مالية على أساس إنه أنا ما أهدر هاي الأموال. فأنت بتكتشف إنه للأسف في بعض المنظمات الدولية اللي بتشتغل جديد في قطاع غزة ما بتيجي وعندها هذه الفكرة، هي تعتقد إنه هي في ميشن أو في مهمة إنسانية، وإنها هي بتقدر تشتغل بشكل أكثر مرونة. فهي بتصطدم إنه صح إنه الوضع عندنا في غزة منهار، إحنا في بدون حكومة، لكن على الأقل السيستم المالي محافظ على تماسكه حتى صحيح. الآن. اللي أنا بدي أقصده إنه دائما المؤسسة الأهلية إذا كانت أنشطة، إذا كان تمويلها اللي بتتلقاه بتقدمه للناس وضمن تحديد احتياجات حقيقي للناس وضمن خدمات حقيقية موجهة للناس، الناس فعلا محتاجينها. صحيح. هو دائما بيكون هذا التمويل إيجابي سواء كان مشروط أو غير مشروط. أنا لأنه في النهاية أنا كعبد الله بعتقد إنه أي تمويل لازم يكون مشروط. فبالتالي اللي أنا بدي أحكي لك إياه إنه لكن لما تكون بعض المؤسسات المانحة غير مدركة لطبيعة الوضع الحالي، غير مدركة إنه لازم أنت فعلا تحدد احتياجات الناس، وإنه طبيعة خدماتك اللي أنت بدك تقدمها لازم تكون متفقة مع ثقافة الناس ومع صحيح. طبيعتهم واحتياجاتهم. يعني بدي أعطيك مثال كثير على سبيل المثال. في الحرب في بداياتها إحنا كنا نشوف إنه بعض الطرود الغذائية مكوناتها ما بتنسجم مطلقا مع ثقافة الأكل عند الناس. صحيح. زي على سبيل المثال إنه أنت تستخدم نوع من التونة على سبيل المثال، الناس ما بتستسيغه ومش معتاد انها تاكله. احنا تعودنا انه التونه المفتفته نطعميها للبسس تبعتنا فاحنا صرنا تنعطى وتنجاب بكميات ضخمه جدا لقطاع غزه عشان احنا ناكلها، مع انه الانواع الاخرى من التونه اللي هي بنفس التكلفه او حتى الفرق بسيط تستجيب اكثر لثقافه الناس الغذائيه. هذا مثلا كان مثال بسيط انا بدي اعطيك اياه. على سبيل المثال من الطبيعي كان انه العادات الغذائيه للناس في غزه بتعتمد على اكل الخبز. احنا شعب بيستهلك خبز بكميات كبيره، عشان هيك الطحين كتير مهم في حياتنا. عشان هيك انت امك مخزنه طحين زي ما انا امي مخزنه طحين، وزي هيك انت دائما اذا ما كانش عندكم كيسين طحين بتصير عندكم حاله طوارئ في البيت. صحيح للأسف. وعشان هيك كمان جزء كبير من اهلنا ماتوا وهم بيستنوا شاحنات الطحين في غزه لما كانت قافلات المساعدات توصل لمنطقه النابلسي ومنطقه شارع صلاح الدين. قديش في من اهلنا في شمال غزة فقدوا حياتهم وما بينتظروا اكياس الطحين، لانه كيس الطحين مهم، ولانه لانه عاداتنا الغذائيه بتعتمد عليه. انت ايش ما تاكلي اذا ما اكلتي خبز معاه بتحسيش حالك انك انت اكلتي. صحيح. فبالتالي كثير من المؤسسات الدوليه فهمت هذا الاشي بشكل متاخر، انه هي لازم مساعدتها للناس تكون تتفق مع عاداتهم الغذائيه. انا بضرب في هذا الاشي مثال انه دائما الجهه المانحه قبل ما احنا نفكر تمويلها مشروط او غير مشروط، هل هو تمويلها بيحتاجون الناس ولا لا؟ هل هو بيلبي احتياج الناس ولا لا؟ وزد على ذلك الاشياء زي الصحه. كثير من المؤسسات راحت فتحت مستشفيات وما فكرت تدخل دواء او ما كان عندها قدره تدخل دواء، مع انه ما فيش دواء حاليا. بس على سيرة الأدوية إبراهيم والمستشفيات، للأسف فئة موجودة عندنا حاليا هم أصحاب الأمراض المزمنة، حاليا بيعانوا جدا من شح الأدوية. بالضبط. على سبيل المثال أدوية السكر والضغط للأسف أصبحت شبه المسكنات كمان. المسكنات صح. اللي كمان في ناس بتعاني من أمراض مزمنة أخرى مش بالضرورة سكر وضغط، ما أصبحت غير موجودة. كمان بدي أحكي لك شغلة عن التنسيق بين المؤسسات الدولية المانحة أحيانا، لأنه ما فيش أحيانا أنت بتشعر إنه ما فيش تنسيق، وبتلاحظي إنه في توجيه دائما لخدمة معينة نقدمها للناس في حين إنه في فجوات أخرى مش مسدودة. زي مثلا بتلاقي إنه 4 مؤسسات دولية أنشأت 4 مستشفيات، هو اسمه مستشفى لكن هو عبارة عن عيادة رعاية أولية. في الحقيقة هو ما بيقدم عمليات جراحية، ما بينفذ تدخلات على مستوى متوسط، فقط
عمليات الجراحية الصغرى والرعاية الأولية زي تغيير الجروح، زي مثلا أمراض جلدية معينة وهكذا. وبتلاقيهم كلهم متركزين في مكان معين. فأنت بتيجي بتحكي إنه كان الأفضل إنه إحنا نيجي نحكي إنه طالما إنه تم سد ثغرة الرعاية الأولية، فتعالوا نفكر في مستشفى ميداني يقدم عمليات جراحية، يعمل القلب صحيح. مفتوح، يعمل للناس عمليات جراحية في الكبد والطحال وحصوات الكلى، يعمل عمليات لها علاقة بالولادة المتعسرة والمخاطرة والولادات الخطرة اللي احنا للأسف بنفقد كثير من عائلاتنا ومن أقاربنا ومن أصدقائنا اللي احنا بنكتشف إنهم بيموتوا لأنه ما فيش مستشفيات مؤهلة بشكل كبير. صحيح. لهذا الموضوع. فكمان جانب من التمويل المشروط إنه بيكون سلبي إذا كان بوجه المؤسسة إنها تعمل في خدمة معينة فقط في تدخل معين، وإحنا مش سدين تدخلات كتير كبيرة نتركها، يعني الفجوة فيها كتير كبيرة. هذا للأسف إشي كتير سيء، ونتمنى أنه يصير شغل عليها كتير، يصير في استراتيجيات معينة لدراسة الأرض عنا. إيش إحنا محتاجين، إحنا في ظل الصعوبات اللي إحنا بنعاني منها، بظل حرب الإبادة، بظل استهداف جميع المجالات، سواء تعليمية، سواء صحية، سواء غذائية، سواء أي مجال، سواء على مستوى حقوق الطفل، حقوق النساء، حقوق أي حقوق لازم المؤسسات المجتمع المدني أو الجهات المانحة تدرس البيئة الموجودة عندنا. صحيح. أنا شو محتاجة، زي ما أنت ذكرت عبد الله، أنه المستشفيات للأسف صارت ميدانية بتقدم خدمات للأسف أولية فقط لا أكتر. هذه برضو للأسف من السلبيات، بناء يعني معلش أنا من وجهة نظري أنه بناء على تجاربهم السابقة في بعض البلدان زي ما أنت ذكرت اللي هم واجهوا فيها، ولكن طبقوها عندنا نفس الإشي بدون أنهم يتطلعوا علينا. واللي عم بيصير عندنا حاليا عبد الله هو حرب إبادة ما حد في التاريخ كله شافها. هلأ كمان إحنا لازم نكون منصفين. هي المسألة مش فقط إنه تجاربهم يعني بعض المؤسسات، خلينا نحكي الجديدة اللي اشتغلت في قطاع غزة كانت اعتقدت إنه تطبيق تجاربها برا على غزة ممكن يكون يعني ما درست الواقع. لكن في برضو كمان مؤسسات هي إلها 20 سنة بتشتغل في قطاع غزة. أنا اللي بدي أحكي إنه كمان في جزئية كثير مهمة، إنه جزئية كثير مهمة إلها علاقة بالتنسيق. إنه دائما التنسيق هو اللي بيخلي المؤسسات المانحة، طبعا تنسيق على المستوى المحلي مع المؤسسات المحلية، والتنسيق مع الناس. صحيح. مع ممثلينهم، مع النازحين، الناس النازحين اللي في المخيمات مع ممثلين بيمثلوهم. للأسف لحتى الآن ما خطينا خطوة تجاه إنه فعلا يكون لهم ممثلين يحكوا عنهم ويعبروا عن أفكارهم واتجاهاتهم. وكمان التنسيق بين المؤسسات الدولية فيما بينها، والتنسيق بين المؤسسات الدولية مع الحكومة لسه لحتى الآن مش في وضعه الكويس. كمان حتى أكون منصف كما ذكرت إليك، إنه في بعض المؤسسات الدولية شعرت بالصدمة من حجم الأزمة اللي إحنا بنعيشها، زي ما أنت شعرت بالصدمة يوم 7 أكتوبر وما تلاه من نزوح، وزي ما أنا شعرت بالصدمة لما تحولت من إنسان كنت عايش في بيتي وفي بشتغل في مؤسسة وضعها كثير كويس، واضطريت إنه الآن أعيش في البيئة اللي كثير صعبة اللي إحنا بنعيشها في مخيمات النازحين. هاي المؤسسات الدولية شعرت بالصدمة، فبالتالي هي استجابت للحاجة الإنسانية للناس في البداية من دون تخطيط. كان من الطبيعي إنه إحنا نتقبل إنه ما يكونش في تخطيط حقيقي في فترة أول الحرب، لأنه من الصعب إنه أنت تحكي وتتعقل وتوقف وتفكر وبعديها تعطي الناس، لأنه الناس كانت في الشوارع. صحيح. والناس كانت ميتة من الجوع، وكان في مجاعة في غزة. كان طبيعي من إنه إحنا نتقبل هذا النوع من الصدمة. لكن الآن بعد 10 أشهر أو قربنا من سنة للحرب، صحيح. مش مقبول إنه إحنا نضلنا عايشين في هذا النوع من الفوضى والضبابية في إدارة عملية التمويل. لا، لازم دائما تكون ضمن سياق بيعبر عن المجتمع المحلي، ويكون كمان المؤسسات المجتمع المدني هم شركاء أساسيين في تحديد أولويات التمويل وتحديد كل مؤسسة. صحيح. على مهامها. وبتمنى أن يكون في عدم تشابه بين مهام المؤسسات. حاليا عبد الله موجود عندنا 3050 مؤسسة مجتمع مدني في قطاع غزة والضفة الغربية. طيب إيش بيصير؟ وللأسف بيصير تشابه بالعمليات مع المؤسسة هاي وبالمؤسسة هاي. طب ليش ما عبد الله يصير مثلا كل مؤسسة ما تاخد مهمة وجزئية مع والمؤسسة اللي بعدها يصير في تشارك بينهم أنهم يكملوا الفجوة الثانية الموجودة عندنا؟
هلا كلامك صحيح، بس هو عدد المؤسسات عمليا الفاعلة المحلية في قطاع غزة هو أقل بكثير من 3000. لأنه جزء كبير من المؤسسات المجتمع المدني في الحرب، خاصة بعد النزوح من الشمال باتجاه الجنوب، تدمير رفح وتدمير جزء كبير من خان يونس والاجتياحات المتكررة لدير البلح والتهديدات الانصارات وخلافه، أفقدت المجتمع الفلسطيني كم كبير من كادر المؤسسات الأهلية وكمان من مقراتها. فجزء كبير من المؤسسات هي عمليا لا تعمل، يعني مؤسسات المجتمع المدني المحلية اللي بتعمل أنا أعتقد أنه أقل من هذا الرقم بكثير. جانب تاني مهم انه كمان في نوع من التنسيق، علينا احنا نعترف ونكون صادقين مع انفسنا انه فعلا هناك نوع من التنسيق. المؤسسات الاهليه بتنسق فيما بينها، وكمان في تجمعات العنقوديه اللي عملتها الامم المتحده زي كلاستر التعليم، كلاستر الفود سكيورتي، كلاستر البروتكشن، كلاستر ذوي الاعاقه وخلافه. هاي كل الكلاسترات فيها جانب كبير من التعاون، وفي جزء كبير من التقصير هو مش من جانب المؤسسات الدوليه، احيانا من جانب المؤسسات الاهليه اللي هي بتعمل، اللي هي للاسف ما ترتقي لهذا النوع من التنسيق. التنسيق مع الكلاسترات مهم جدا، لأنه بخليك أول أنه أنت تحصل على الرؤية الشاملة. لأنه أنت مطلوب منك، يعني على سبيل المثال إحنا في أجيال بنقدم خدمات تعليمية في الوقت الحالي ل2000 طفل في منطقة شمال غزة، في دروس متعلقة باللغة الإنجليزية والرياضيات واللغة العربية، بالإضافة للدعم النفسي والحفاظ على صحتهم العقلية وفق أفضل شروط ممكن إحنا نوفر لهم إياه. الآن أنا كمؤسسة مش لازم أنظر للخدمة اللي أنا بقدمها وفقا لل2000 حالة اللي أنا بقدم لها فقط، لأنه هيك أنا بنظر بشكل أفقي. والأفضل أنه أنا أنظر للصورة الشاملة، أجي أفكر وين المناطق اللي ما بتغطيها المؤسسات الأخرى، وين الخدمات اللي ما بتقدمها، وين في مخيمات إيواء أو مراكز إيواء ما حدا وصلها، وين في أطفال لسه لحتى الآن ما حصلوا على خدمات تعليمية. هذه الرؤية الشاملة، التنسيق مع التجمعات العنقودية أو الكلاستر هو اللي بيساعدني عليها. عشان هيك إحنا مثلا في المؤسسة اللي أنا بشتغل فيها أو اللي أنا بمثلها، جزء كبير من قراراتنا كانت إنه إحنا ما ننفذ أي تدخل غير بتنسيق تام مع التجمعات العنقودية، لأنه هذا بيعطيني فكرة عن أولا أنا وين لازم أشتغل بشكل صح. إيش الفائدة إنه أنا أروح أقدم خدمات تعليمية في مخيم في 300 طفل اوريدي اصلا بيحصلوا على خدمات تعليميه من مؤسسه ثانيه. الافضل انه انا اروح ادور على مخيم ما حدا بيغطيه عشان انا اغطي. كمان التجمعات العنقوديه بيكون فيها نوع من انواع تراكم الخبره لاعضاء هاي المؤسسات، فبالتالي انا كمان بستفيد من الخبره، بستفيد من خبره المؤسسات. هاي التجمعات العنقوديه تنظم اجتماع كل أسبوعين مرة. في الاجتماعات هاي بنتبادل الخبرات، بنتبادل التجارب، بنتبادل العقبات والتحديات، وبصير في جزء من التنسيق فيما بيننا. فبالتالي أنت بتتسهل عليك تنفيذ مهامك، وبتكون على الأقل ضامن إنه الطفل اللي استفاد من خدماتك هو فعلا طفل بحاجة، هو فعلا طفل ما تلقى هاي الخدمة. فهمت علي؟ فبالتالي أنا كمان لازم أكون صريح بإنه أقول إنه جزء من اللوم هو كمان على المؤسسات الأهلية، اللي جزء منها هو ما بنسق بشكل فعال مع هاي الكلاسترات. اللي أنا عن نفسي بحث دائما المؤسسات إنه يكون في بينها وبين التجمعات العنقودية يعني تعاون مثمر. هذا إشي هو كلام كتير رائع إنه في مؤسسات بتشتغل بهاي الطريقة. طب هل الممول بيكون له علاقة في هاي السياسة اللي بيمشي فيها المؤسسات الأهلية؟ هل بيكون عنده علم أنه في مثلا بيصير عمل بين داخل مؤسسات المجتمع المدني عشان يكون مثلا عنده صورة والله المؤسسة الفلانية بتشتغل في هذا النظام والمؤسسة الفلانية بتقدم نفس الخدمة؟ طب هل وهو داعم الجهتين، هل هو بيكون مثلا بيجبر حدا على إيش معين أنه بياخد قرارات أنه مثلا خلاص لا أنت طالما هدول المؤسستين متشابهتين بهاي المهام، لا أنا بدي أضل أدعم هاي والمؤسسة الثانية لا؟ هل واجهتوا هذا هيك إشي قبل؟ هو مش بهاي الطريقة لكن أنا اللي بقدر أحكي لك إياه إنه جزء كبير من التجمعات العنقودية في مجال التعليم والحماية وذوي الإعاقة والفود سكيورتي هم أصلا بيكونوا المانحين، هم جزء من هذا التجمع. فبالتالي يعني على سبيل المثال زمايلي في شمال غزة حاليا اللي بيحضروا الاجتماعات هذه بشكل دوري، هاي الاجتماعات بتضم المؤسسات المحلية الفاعلة بالإضافة إلى مؤسسات أممية زي اليونسكو زي اليونيسف وغيرها، بالإضافة إلى
ممثلين عن الحكومة الفلسطينية اللي لهم علاقة بهذا المجال، زي مثلا التعليم بتكون وزارة التربية والتعليم، الصحة بتكون وزارة الصحة وخلافه، بالإضافة إلى الجهات المانحة اللي بتشتغل في هذا القطاع أو بتشتغل في هذا النطاق الجغرافي. فمثلا بتلاقي إنه كتير من المانحين هم بيكونوا موجودين في هذا، فبالتالي هذا المستوى من التنسيق هم بيكونوا على علم فيه. لكن أنا بدي أحكي لك شيء، جزء كبير من الممولين اللي هم استجابوا إنسانيا للحالة اللي بتعيشها قطاع غزة ما عندهم خبرات كافية أو لأنهم يصلوا، أو ما عندهم، خلينا نحكي، معرفة كافية بآلية التواصل مع هذه التجمعات، ما عندهم اهتمام إنهم يكونوا جزء من هذه التجمعات. بتصير هاي الأشياء، عنده اهتمام مثلا إنه هو يشتغل لحاله، أو هو بيعتقد إنه هو أوريدي بيعمل شغل رائع، فبالتالي هو مش محتاج هذا النوع من التنسيق، أو هو شايف إنه هذا النوع من التنسيق ما بيقدم له إشي جديد فيه. تمام. لكن خلينا احنا نحكي انه دائما هذا النوع من التنسيق هو اللي بيمكن مؤسسات المجتمع المدني وبيمكن المانحين منهم يصلوا لخدمات حقيقية، وبخليهم انه كمان يصلوا للفئات المستهدفة ذات الاحتياج والمناطق الجغرافية ذات الاحتياج. هذا إشي كتير عظيم. طيب عبد الله، هلا إحنا ما بعد 7 أكتوبر للأسف تعرضنا لأغلب مؤسسات المجتمع المدني، سواء كنا في قطاع غزة أو الضفة الغربية، تعرضنا لصدمة 7 أكتوبر، وصدمة وقف التمويل للأسف. طبعا هذا بناء على أجندات سياسية، بناء على موقف سياسي. وهل هذا الموقف أثر في خدمة العمل الإنساني سواء كنا في قطاع غزة أو في الضفة الغربية؟ أثر بشكل كبير التمويل المشروط؟ يعني هو بالتأكيد في بداية الحرب شهدت الكثير من المؤسسات طلبات من المانحين بإيقاف التمويل. يعني احنا كنا واحدة من المؤسسة اللي واجهت هذا الموضوع، وعمليات وقف التمويل كانت بتاخد نوعين. النوع الأول هو الوقف الحقيقي للتمويل، إنه ستوب خلاص، وإلغاء العقود اللي كانت موجودة، وهذا أثر على الناس حتى على الموظفين. أكيد طبعا. وكان في هناك نوع آخر هو أنه استمرار في دفع النفقات زي الرواتب وخلافها مع إيقاف الأنشطة. تمام. نظرا للحالة الأمنية، يعني كان في جزء منها إلها مبرر، يعني زي الحالة الأمنية بعض الأنشطة كانت لا داعي للقيام بها في حالة الإبادة. يعني لو أنت مثلا كنت بتنفذ مشروع له علاقة بتوعية النساء حول العنف المبني على النوع الاجتماعي في بداية الحرب، كان فيش إمكانية أنك أنت تنفذ هيك مشروع، فبالتالي كان من الطبيعي أنه يتم وقف هاي الأنشطة. فهو أخذ هدول النوعين من الأشكال. هلأ في بداية الحرب فعلا هذا الإشي أثر بشكل كبير على أداء المؤسسات الأهلية وقدرتها على الاستجابة. لكن خلينا إحنا دائما نحكي إنه مش هذا العامل الرئيسي. إحنا خلينا نرجع لفكرة المؤسسة الأهلية، في الأصل هي فكرة تطوعية. صحيح. أنت مش لازم تكون تأخذ راتب عشان أنت بتأدي مهام. تقريبا من 7 أكتوبر حتى فبراير من عام 2024 المؤسسة اللي أنا كنت أعمل فيها كانت تعمل بطاقم عملها الكامل من دون أي راتب، لأنه في الأصل هي فكرة العمل المؤسسي هو عمل تطوعي. صحيح. وفكرة وجود العمل المؤسسة الأهلية أصلا هي فكرة تطوعية. وإذا أنت كنت بدكش تتطوع أثناء الإبادة، أنت إمتى بدك تتطوع؟ أنت بدك تفكر. صحيح. فحتى لو أثرت التمويل ووقف التمويل بعمل المؤسسات الأهلية، كان لازم احنا نفهم انه كمان لازم المؤسسات كانت لازم تكمل، وكانت لازم ما تتحججش بهذا الوقف للتمويل بانه هي توقف انشطتها. هلا انا بفهم انه الانشطه بتطلب تكاليف ماليه كبيره احنا غير قادرين على توفيرها، ممكن توقف، لكن الوقوف مع الناس، رصد الانتهاكات وتوثيقها، الحديث مع العالم وتسليط الضوء على اللي احنا بنعانيه، تنفيذ الانشطه اللي هي ما بتتطلب تكلفه كثير كبيره وما بتتطلب يعني، وفيها مؤسسات عندها خبرة كتير كبيرة فيها زي الصحة العقلية والنفسية والدعم النفسي للفئات المجتمع الهشة، الخدمات الصحية أوردي كان عندنا مؤسسات بتقدم خدمات صحية. صحيح. كل هذا كان لازم يستمر. هلأ كمان خلينا نحكي انه الصدمه اللي كانت عند المانحين اللي خلتهم انهم يوقفوا جزء كبير من تمويلهم، واللي كان جزء منه له علاقه باعتبارات سياسيه. صحيح. عند هاي المؤسسات، وجزء منه كانت قوانين الدوله هاي بتمنع في حاله الحرب اللي بتعيشها غزه انه يتم تمويل هاي الانشطه. جزء منها كان قرارات من الوزارات الخارجيه في دول الاتحاد الاوروبي وخلافه. صحيح. يعني كان في اسباب كثير، لكن عموما هذا الوقف كان احنا كمان بنتفهم انه يسبب خلل في بداية الحرب، لكن جزء كبير من المانحين رجعوا يشتغلوا بعد
أشهر قليل. صحيح. فبالتالي كمان لازم إحنا نتفهم ونحكي إنه قد يكون أثر بشكل سلبي، لكن خلينا نحكي إنه أنا كعبد الله مش شايف إنه هو السبب الرئيسي اللي خلى صحيح. لهذا الخلل. كان ممكن يعني إنه إحنا كمؤسسات مجتمع مدني نرجع فكرة التطوع مرة أخرى ونستجيب للحالة اللي إحنا منعيشها من دون ما إحنا نفكر بتمويل صحيح. هنا أو هنا، خاصة مع إنه كمية التمويل اللي حصلت عليه بعض المؤسسات من تبرعات فردية ومن دعم أهلنا المغتربين، صحيح. ومن دعم شعبنا من غزة أصلاً، صحيح. ومن دعم القطاع الخاص، كان قد يضاهي ما تبرعت فيه منظمات مانحة. هذا ما يسمى عبد الله التمويل التضامني. صحيح. التمويل التضامني اللي هو أصلا بيساعد في حالة الأزمات، في حالة تعرضت المؤسسات لضغوطات، لوقف تمويل، لهذا بيساعد كتير المؤسسة بأنها تستمر، بيساعد المؤسسة بحيث ما تستغني عن حد من موظفينها، ما توقف عن نشاطها وتقديم الخدمات للشعب تبعها، للفئة اللي هي بتساعدهم وبتقدم لهم الخدمات لحتى يقدروا يعيشوا ظل الظروف الصعبة. من المؤسسات فهمت هذا الإشي واتجهت على سبيل المثال التمويل من خلال مواقع إلكترونية زي GoFundMe، وهذا كان كتير إشي كويس. صحيح. لأنه في الأصل هو هذه بيمكن هاي المؤسسة أنها تعتمد على موارد قائمة على متضامنين ومتبرعين. صحيح. وبتكون هي في الأصل غير مشروطة. صحيح. إذا إحنا بدنا نيجي نحكي إنها مشروطة أو غير مشروطة، غير طبعا مشروطة. هو دائما بقيدها الأخلاقيات العمل الإنساني. صحيح. فبالتالي هي بتضلها مشروطة بشروط كويسة يعني مش سيئة. تمام. صحيح. فاللي أنا بدي أحكيه إنه في كثير مؤسسات اتجهت لهذا النوع من أنواع التمويل وتجاوزت فكرة وقف تمويلها. صحيح. وتقييده. وكمان عبد الله في مؤسسات يعني هي قدرت تلحق الموقف، كيف؟ بأنه هي تصير تعمل خطط أو مشاريع بسيطة تقدر عن طريق هاي المشاريع تقدم خدمات لجهة ما لناس محليين موجودين مثلا في قطاع غزة، وأنه هي تستفيد ماديا من هاي الجهة ولكن محليا ومش جهة تمويلية، بأنها توفر أو أنه هي على أقل ما فيها تقدر تستكمل العمل تبعها، العمل الإنساني، العمل الإغاثي، حتى ما تقدر تستغني عن موظف من موظفينها. وهذا إشي كتير رائع وحي عليها المؤسسات اللي التجأت لهيك خطوة. يعني هو القانون اللي بنظم المؤسسات الأهلية هو في الأصل بقيد بشكل كبير قدرة المؤسسة على أنها تنفذ مشاريع مدرة للدخل. هو بيسمح فيها في نطاق معين، لكن في نفس الوقت بقيدها بشكل كثير كبير. فأنا عن نفسي عندي شكوك كثير كبيرة إنه تنجح أي مؤسسة بهذا النوع من المشاريع. قد تكون هناك قصص نجاح هنا أو هناك، لكن ما بنقدر نعممها. أكيد طبعا. هذا بتطلب إنه إحنا نغير القانون بشكل كبير، ويصير هذا القانون يتقبل وجود مشاريع مدرة للدخل وينظمها بشكل أوضح وبشكل مرن، لأنه في النهاية هذا إشي قائم على السوق، فبالتالي لازم يكون مرن زي ما السوق هو دايما مرن. لكن أنا بتمنى أنه إحنا نصل لهاي المرحلة اللي تستطيع فيها المؤسسات الأهلية أنها تعتمد على ذاتها. في فترة السبعينات والثمانينات وجزء من التسعينات كانت كثير من المؤسسات الأهلية الفلسطينية بتعتمد في الأصل على تمويلها من المغتربين الفلسطينيين. صحيح. كانت ينظم على سبيل المثال في في رمضان، في عيد الفطر، في عيد الأضحى، في عيد الشجرة، في عيد الأرض، في عيد أو في مناسبة استشهاد قائد ما، حملات تبرع. يعني أنا بتذكر وأنا صغير حضرت واحدة من حملات التبرع هذه، كنت لسه طفل صغير لكن بتذكرها إنه كان كل فلسطيني مغترب بيشتري طابع بريد عليه خريطة فلسطين ب2 دينار أو 3 دينار، و2 دينار أو 3 دينار هاي بتروح لتمويل أنشطة إحدى منظمات المجتمع المدني اللي كانت تشتغل أثناء الانتفاضة الفلسطينية. كان هذا كثير إشي رائع، ويمكن إحنا كمؤسسات أهلية لازم نرجع لهذا النوع من التمويل. في كثير مئات الآلاف وملايين الفلسطينيين خارج فلسطين توقين لأنهم يخدموا شعبهم. صحيح. وبدل ما إحنا نضلنا مقيدين بنوع من أنواع التمويل اللي هو ممكن يقيد أنشطتنا ويقيد أنشطتنا ويرهقنا ويأثر على سياساتنا، من الممكن إنه إحنا لو اتجهنا لهذا النوع من التمويل، يعني التمويل يكون أكثر وطنية، متجه نحو سياقات وطنية أكثر. صحيح. ومتحررين كثير من عوامل لها علاقة بشروط وقوانين دولية بتقيد عملنا إحنا في غزة. صحيح. وعلى ذكر السنة في الثمانينات والسبعينات، لا عبد الله بدناش نروح لبعيد، حاليا عبد الله
الشعوب الجالية الفلسطينية في بعض من المانحين قامت بالضغط عن طريق المظاهرات، عن طريق أنها تروح تعتصم عند المانح اللي في الدولة الفلانية، أجبرت الحكومات على إعادة التمويل لبعض الدول. فهذا موقف كثير حلو، وأنه بيسعدنا، بس برضو ما بدنا نعتمد برضو على التمويل المشروط، وبدنا نحاول نعمل استراتيجيات لحتى نقدر ما نقيد حالنا بتمويل مشروط بيخليني أنا في يوم من الأيام أني أنا والله أتنازل عن قضيتي، أتنازل عني أنا كفلسطينية عايشة، وإن شاء الله ما ننجبر. صحيح. وأكيد ما رح ننجبر، لأنه بنرجع ومنأكد بناء على الأخلاقيات تبعتي وبناء على المبادئ تبعتنا. صحيح. كمان يعني أنا دائما بحكي حتى لو كنا إحنا بنقدر في سياق، في يعني وسائل معينة إحنا بنقدر نتجاوز فيها بعض أنواع التمويل الغير محبذ من المؤسسات الأهلية، لكن أنا كمان بحكي إنه دائما لازم إحنا نفكر كيف إنه هذا التمويل اللي إحنا ما بنحبذه تمام إنه يكون كمان يستمر بالمناسبة. لأنه إحنا مش لازم نتخلى عنه. أول إشي صحيح. هو جزء من أنواع ومن أشكال التواصل الدولي، وجزء كمان من أشكال الدبلوماسية الناعمة. صحيح. أنت دائما إنه لازم يكون في تواصل بينك وبين الدول حتى لو كانت في عندهم اشتراط معينة. أنا دائما بفضل إنه إحنا ما نرفض بشكل مباشر بقدر ما نحاول نغير. دائما نحاول نقنع الآخر إنه إحنا ممكن نغير، إحنا ممكن أنت تغير أفكارك عنها، ممكن أنت تشوف صورة أفضل، ممكن أنت الإشي اللي في بالك اللي أنت مفترضه ممكن إحنا نعمل حملات ضغط ومناصرة إنه نغير بعض القوانين وكذا. لأنه أنا بشوف إنه جزء من التمويل هذا إحنا كفلسطينيين لازم نتعامل فيه كنوع من أنواع الدبلوماسية الناعمة لمجتمعنا. صحيح. إحنا مجتمع طيب والناس كتير بتحبه حول العالم. صحيح. والكتير من الناس بيحلموا إنهم يتبرعوا. لازم نتذكر إنه في كتير ناس حتى في الدول اللي هي بتقيد التمويل لغزة، في كتير مواطنين أوروبيين وفي أمريكا الشمالية وخلافه بيضغطوا على حكوماتهم على إنها تمول منظمات من قطاع غزة. ناس عاديين هم شايفين إنه الضريبة اللي هو بدفعها، التاكس اللي هو بدفعها، صحيح. من الضروري إنه هو شايف إنه لازم تروح لمجتمع زي الشعب الفلسطيني، شعب عنده أقل نسبة أمية حول العالم. صحيح. أو الأقل من نسبة الأمية حول العالم. وحاليا في ظل الإبادة للأسف الأمية ازدادت لأنه أطفالنا طلعوا عن المدرسة، فبالتالي هو شايف إنه من المهم إنه إحنا لازم نمول المنظمات التعليمية. فأنا الشاب هذا أو المواطن الغربي هذا مش لازم أتخلى عنه. إحنا بنشوف إنه لازم نستخدم أدوات الضغط والمناصرة بإنه نحاول نخلي هذا المواطن صحيح. يضغط على حكومته إنها تكون عمليات التمويل أقل تقييدا وأكثر مرونة. صحيح عبد الله. وكمان زي ما ذكرت إنه عن إنه الشعب الفلسطيني في الفترة الحالية خصوصا قطاع غزة زاد أمية، وهذا ما يسمى بسياسة التجهيل القائمة، أنه هم متعمدين أنه يصير في عنا سياسة تجهيل. وبحب أرجع وأذكر يعني هذا للمتابعين أنه إحنا عملنا حلقة كاملة بتحكي عن سياسة التجهيل، لو حابين تشوفوها وتسمعوها أكيد يعني بيكون إشي كتير وهتعرفوا معلومات كتير. وعبد الله أكيد أنت هتكون حاضرها الحلقة بتحكي عن سياسة التجهيل. فهذا برضو عبد الله بدخلنا لمكان أنه في ناس ضايلة محبة للشعب الفلسطيني، في ناس حابة أنها تضلها تستمر في دعم الشعب الفلسطيني لسبب واحد هو تعزيز صموده، أنه هم بيآمنوا أنه هذه الأرض إلنا وإحنا هذا حقنا من زمان أصلا. وهذا الإشي كتير كمان عظيم، وأكيد بيسهل علينا كمان، بيسهل علينا عبد الله لقدام حتى بعد انتهاء الحرب. بسهل طالما إحنا بلشنا في ناس تدعمنا بهاي الطريقة خلال الحرب، أنها بتساعدنا في تنميتنا، بتساعدنا أنه إحنا كيف نستمر في عملية التنمية، في سواء كنا في التعليم، سواء كنا في الصحة، سواء كنا في المنظمات، سواء كنا وين ما كنا. فهذا إشي كتير مهم إلنا، وإن شاء الله نقدر نتجاوز هاي. صحيح. ويمكن هدول الناس هم اللي كانوا حافز لمؤسسة زي أجيال إنها دائما هي تضلها مركزة عملها في نطاق التعليم والحماية والتمكين الاجتماعي والاقتصادي. بمعنى إنه في ظل الحرب كثير من المؤسسات اتجهت نحو سياقات زي العمل الإغاثي نظرا لأنه الناس هم فعلا محتاجين. صحيح. لكن إحنا في أجيال على سبيل المثال كانت واحدة من الأشياء اللي بتخلينا إحنا مصرين إنه إحنا هدفنا ورسالتنا والكفاح الحقيقي اللي إحنا بنخوضه هو إنه يضل التعليم أولوية في وقت كان في الطفل
ما فيش وقت انه يدرس، كان لازم يعبي مي للبيت ولازم يشتغل مع ابوه عشان يقدروا ياكلوا، لازم يقف في الطابور عشان ياخذ اكل من التكيه. لا احنا قدرنا انه نحافظ على الاشي هذا كاولويه. وبالمناسبه انت سالتيني في البدايه، او واحد كان من الاسئله اللي احنا طرحناها في البدايه، هل في يوم من الايام احنا ممكن نرفض هذا النوع من التمويل؟ صحيح. احنا في اجيال في بدايه عملنا رفضنا كل انواع التمويل اللي احنا كنا ممكن نحصل عليها وتكون مقتصر على العمل الإغاثي فقط. وكنا نحاول إنه مش بس نرفضها، نوجهها للمؤسسات اللي عندها أكثر خبرة في موضوع الإغاثة. صحيح. على عكس إنه إحنا كنا دائما نحاول نبحث عن مانحين ونعمل علاقات وشركات تتعلق في إنه نجعل التعليم أولوية، وإنه نحافظ على الصحة النفسية والعقلية للأطفال. وقررنا إنه هذا النوع من أنواع هو كفاحنا الرئيسي. فبالتالي في البداية واجهنا صعوبات كبيرة لها علاقة بإنه التعليم مش من أولوية من وجهة نظر المانح أو الممول، لكن لما أنت تصر دائما وتقنع، وصلنا الآن لأنه إحنا بنغطي حاليا أكثر من 5000 طفل من شمال قطاع غزة لجنوبها فيما يتعلق بخدمات لها علاقة بالصحة النفسية والتعليمية بشكل مباشر. بالإضافة إنه إحنا لسه في الشهر الماضي كنا قد اختتمنا واحد من مشاريعنا اللي قدمنا فيها خدمات لأكثر من 7400 طفل فيما يتعلق بالصحة النفسية من المستوى الأول والثاني وبشكل متخصص، مش معتمد فقط على الترفيه. احنا بنتكلم عن تدخلات صحية، صحة نفسية متخصصة، واللي بينفذوها متخصصين وأطباء نفسيين ومختصين في هذا المجال. هذا ما كان إحنا بنقدر نعمله إلا لأنه كان في فعلا ناس مؤمنين بأنه في نضال حقيقي إحنا ممكن ننفذه لو ركزنا على التعليم أو على الصحة النفسية. فهمت علي؟ صحيح. هدول الناس هم أيضا كمان مانحين في دول تانية، هم مواطنين من دول غربية ومن الولايات المتحدة، مؤمنين بهذا النوع من النضال ومؤمنين بهذا النوع من التدخلات إنه لازم يستمر ولازم نكمل. عبد الله، صحيح. في هذا الموضوع لما تم قطع التمويل على الأونروا، محافظة مرسيليا هي المحافظة الفرنسية الوحيدة اللي نزلت ضد قرار قطع التمويل عن الشعب الفلسطيني ببداية 7 من أكتوبر، وقدروا خلال أسبوعين محافظة مرسيليا ترجع الفلوس اللي بياخدوها من سكان محافظة مرسيليا ورجعوا تاني تمويل للأونروا بشكل مباشر. هذا يعني فعلا بيأكد كلام إنه إيمان الناس باللي أنت بتقدمه هو اللي بيخلي عجلة التمويل مستمرة. ونجاحك أنت كمؤسسة أهلية بإنك أنت تدير هذه الفلوس اللي بتجيك بتغير حتى من شروط الممول اللي ممكن تكون شروط صعبة عليك. صحيح. بعدين لما يلاقيك أنت فعلا قاعد تمشي بالمسار اللي هم مش شايفينه أصلا، بيصير بيعدل من سياساته مع باقي المؤسسات. وهذا هو الهدف الأساسي، إنك فيش تمويل مش مشروط، بس في تمويل انت بتقدر تعدل شروطه بادائك على الارض. صحيح. يعني حسب ما انا احتاج، حسب ما انا في جهات ممكن تقدم لي هذا التمويل بناء على انا شو حابب، شو الاشي اللي انا بحتاجه. فهذا الاشي بيرجعنا برضو لنقطة انه في ناس بتؤمن فينا، في ناس بتؤمن انه مثلا على سبيل المثال انه احنا فعلا محتاجين لاطباء نفسيين واخصائيين نفسيين حتى يعالجوا الاطفال من بعد الصدمات اللي تعرضوا لها، من بعد كل إشي مأساوي تعرضوا إلها في ظل الإبادة الجماعية. لأنه اللي شافوه صراحة ما أي طفل في العالم أتوقع شافه. على سبيل المثال منظر الطفل المقطوع راسه، أنه لما إخوانه يشوفوه بهذا الإشي ما أتوقع هيقدر ينساه في يوم من الأيام. صحيح. في عشرات آلاف الأطفال هم شاهدين على مجازر، في آلاف الأطفال فقدوا آبائهم وأمهاتهم. صحيح. في عندنا صارت ظاهرة الأطفال اللي ما عنده لا أب ولا أم ولا إخوة، هو للأسف. طفل رضيع من دون أي عائلة، من دون حتى مصطلحات جديدة زي الأطفال المنفصلين والأطفال الغير مصحوبين اللي إحنا كنا بناخذ تدريبات عليها. بس ما كنتش أنا في حياتي أتخيل إنه ممكن في فلسطين في غزة يكون نصل إحنا لمرحلة إنه يكون في طفل لا أب ولا أم ولا إخوة ولا أعمام ولا أخوال، كلهم ماتوا هو بس ضايل عايش. في بعض الأحيان عبد الله، آسفة إني قطعتك، في بعض الأحيان عبد الله بيصير يحكوا هذا الطفل من دون ولا حدا ومجهول الهوية، هم مش عارفين ابن مين. صحيح. طب هاي مأساة. هذا الطفل بكرة بس يكبر يجي يسأل أنا مين؟ صحيح. أنا يا ترى لهاي العيلة اللي ماتت ولا لهاي العيلة؟ عشان هيك إحنا دائما بنحكي إنه جانب من نقاشاتنا مع المانحين والممولين إنه إحنا لازم نفكر بمستقبل هؤلاء الأطفال في اليوم التالي للحرب. صحيح. الحرب ما بتكمل، كل الاشي القاسم المشترك بين كل الحروب انها في الاخر بتخلص. صحيح. وهي الحرب حتخلص وهذه الاباده حتتوقف يوما ما، لكن في اليوم اللي حتتوقف فيه احنا كيف راح نواجه مئات الاف الطلبه اللي ما عندهم مدارس حاليا؟ لانه احنا بنتكلم عن اكثر من
70% ممكن او يمكن اكثر، ما مش حافظ الاحصائيه، بس انا بتخيل انه اكثر من 70% من المدارس هي غير صالحه، يا اما صحيح. دمرت يا اما الان تحولت لمراكز ايواء. صحيح. وين بدنا نودي الاولاد يتعلموا؟ احنا كنا المجتمع نتفاخر انه اقل مجتمع اميه في العالم العربي. كانت الاميه عندنا، يعني انا بتذكر في اخر فتره قرات انه عدد الاميين في قطاع غزه هم زي 35,000 شخص بنتميوا لفئه عمريه معينه، يعني عمره 70 سنه وامي، يعني صعب انت ترجع تعلمه من اول وجديد. لكن القصد انه الفئه العمريه ما بين الشباب والاطفال كلهم متعلمين. صحيح. هلا احنا بنحكي عن تقريبا مئات آلاف الطلبه ما راحوش على المدرسه اصلا. صحيح. في عندنا مئات آلاف الأطفال مش ملتزمين بنظام التعليم الإلكتروني والمساحات التعليمية المؤقتة اللي بتصير حاليا. صحيح. فبالتالي هدول الأطفال حيروحوا يا إما حيصيروا أميين، يا حيتسربوا للعمالة المبكرة، يا إما حيصيروا يروحوا كأطفال أحداث وجريمة وعنف وخلافه. صحيح. فإحنا لازم جزء من نقاشاتنا مع الممولين إنه إحنا لازم نفكر في اليوم التالي، إحنا إيش بدنا نعمل للأطفال هدول. صحيح. وهكذا احنا بنأثر في التمويل. احيانا انت بتأثري في التمويل بشكل غير مباشر عن طريق انه انت بتوضحي للجهات المانحه والجهات المموله انه في فجوات ثانيه تعالوا نسدها او تعالوا نخطط لها للمستقبل. واحد منها اللي انت ذكرتيه له علاقه بالصحه النفسيه، لانه مستحيل برضو احنا يعني حتى لو بعد الحرب بنينا مدارس، الاطفال ما عندهم الصحه النفسيه، هم بيعانوا. اول شيء 100% من الأطفال في غزة متأثرين نفسيا، 100%. هذه إحصائية صادرة عن منظمات دولية. جزء كبير من الأطفال بمئات الآلاف عندهم اضطرابات ما بعد الصدمة. صحيح. زي ما ذكرنا في جزء كبير منهم هم أصلا ضحايا جرائم إبادة. صحيح. أطفال منهم شاهدوا قتل وإعدام لآبائهم وأمهاتهم. صحيح. أطفال كانوا بأحضان آبائهم وأمهاتهم حينما أعدموا، وكانت ومنهم يعني ناجين من مجازر يعني صعب الواحد حتى يتكلم عنها أو حتى يتخيلها. صحيح. فبالتالي احنا لازم نفكر باليوم التالي، وجزء من تفكيرنا باليوم التالي هو كيف احنا نأثر من الممولين انهم يكونوا على نفس المستوى من التفكير وعلى نفس المستوى من الاستجابة للحالة الطارئة. صحيح. لأنه ما حدا حيفهم معاناة الفلسطيني غير فلسطيني زيه. صحيح. وما حدا حيفهم معاناة الناس غير المستجيب الأول للكارثة اللي هو المؤسسات الأهلية. صحيح. وهذا بيرجعنا لنقطة أهمية وجود المؤسسات الأهلية في ظل الأزمات وفي ظل استمرار التنمية المجتمعية، سواء في الكوارث في الحروب وين ما كان. يعني خلال السنين الماضية صار كتير حروب، ومؤسسات المجتمع المدني أثبتت لنا بجدارة أنه هي قادرة أنه تدير العملية كاملة من بعد انتهاء الحرب. سواء كانت أنا ما بحكي فقط عن قطاع غزة، إنما للأسف صار حركات حروب ونزوح في سوريا، في لبنان كمان، في آخر فترات في العراق، في أماكن كتير في المجتمع العربي للأسف واجهوا، بس أكيد مش زي ما إحنا واجهنا، ولكن واجهوا، قدروا يحدوا من هاي الظواهر، وقدروا يأثروا زي ما أنت حكيت في الممولين في أنهم يستجيبوا بالطرق اللي هم بدهم إياها، بالطريقة اللي هم حابينها. هذا إشي كتير منيح. وكمان إلى جانب إنه إحنا بدنا نأثر في الممولين، كمان إحنا لازم نأثر في الناس، لأنه الناس عندهم انطباعات أنا من وجهة نظري إنه لازم تتغير. صحيح. نوع من خلينا نسميه الاتكالية، إنه إحنا صعب نغير، لأنه لازم إحنا نقنع الممول إنه لازم يصير في 1 2 3، أو نقنع جهات مانحة أنها تشتغل في القطاع معين 1 2 3، قطاع التعليم، الصحة وكذا. إنه إحنا مثلا عندنا مرضى سرطان لحتى الآن عشرات آلاف المرضى السرطان ما فيش عندهم مستشفى حاليا. صحيح. الأشخاص اللي يشك في إنهم عندهم سرطان ما فيش مكان يعملوا فيه الصورة عشان يتأكدوا إذا عنده سرطان ولا لا. هذا الكلام من سنة كاملة. لكن في جانب إحنا لازم نغير في الناس، إنه الناس يتوقفوا عن الاتكالية ويفهموا إنه ما في حدا بيأثر في واقع غير نفسك، أنت لازم تغير من نفسك. كثير من المؤسسات لازم تفهم إنه هي لازم ترجع للعمل التطوعي، لازم تفهم إنه التطوع إيش كثير كويس، والتطوع كثير بحل مشاكل. صحيح. والاعتماد على الذات هو كثير بحل مشاكل. واحدة من الأفكار اللي إحنا راودتنا في المؤسسة في أجيال كانت هي إنه إحنا كيف ندرب 40 امرأة على إنهم يفتحوا مشاريع صغيرة في ظل بيئة النزوح اللي بنعيش فيها، والمشاريع الصغيرة هذه تحقق لهم دخل مادي مش كتير كبير، لكن على الأقل يعزز عند هاي المرأة قدرتها على الاعتماد على الذات، وإنها تتخلى عن فكرة المساعدة الإنسانية. وبالتالي إحنا مثلا في أجيال اخترنا 40 امرأة في منطقة جنوب وادي غزة، ودربناهم على بناء الأفران الطينية. إحنا في غزة عشنا
مئات السنين بنطبخ وبناكل من الفرن الطين. صحيح. صح ولا لا؟ صحيح. وكان مشروع مدير للدخل، أنا بتذكر من وإحنا وصغار كانت فرن الطين ينخبز فيها وبندفع مقابل مادي. صحيح. وحتى في يعني ما قبل الحرب برضه في ناس لسه معتمدين على هذه الفكرة كبير. صحيح. حاولنا نرجع الفكرة إنه كل امرأة يكون عندها فرن طيني، فرن طيني قابل للنقل، لأنه إحنا في بيئة نزوح، هي حتنزح من هذا المخيم لهذا المخيم، وإنه نزودها بكل ما يمكن تزويدها فيه عشان تبدأ مشروع صغير زي الشوكولاتة والطحين والسميد والسكر والملح والبيض والمستلزمات هاي، وكمان حتى الخشب عشان هي تولع نار. صحيح. فإحنا زودناهم بهذه الأفران الطينية زائد المستلزمات، وبدوا هؤلاء النساء يفتحوا مشاريع. فإحنا اخترنا 40 امرأة، ال40 امرأة هم زوجات شهداء وزوجات أسرى ناجين من ضحايا مجازر، من بينهم ذوات إعاقة سمعية ما بيحكوا ما بيسمعوا، لكن هم بدأوا مشاريعهم واستطاعوا تحقيق دخل مادي يمكنهم من أنهم يستقلوا ماديا. صحيح. إلى جانب 20 سيدة أخرى كمان إحنا ساعدناهم في أنهم يفتتحوا مشاريع العلاقة بتصليح الملابس. صحيح. أنت ملابسك لما تتمزع ما حتشتري غيرها لأنه ما في السوق للأسف، فأنت مضطر تخيطيها. أحيانا بحاجة أنت لحدا محترف أنه يعمل. فإحنا دربنا 20 امرأة على أنها تفتح مشاريع تصليح ملابس، وزودناهم بكل ما يمكن زي السنانير والخيطان والإبر والزرار وخلافه، بحيث إنها كمان تنفذ هذه المشاريع إصلاح ملابس وتتلقى دخل مادي بحيث أنها تعتمد على ذاتها. الناس كلهم لازم يفهموا أنه لازم يعتمدوا على ذاتهم. صحيح. وما وما يستنوا فكرة أنه أنا لازم أعلم ابني فالوزارة لسه ما عملت إشي. ما عملوا في المخيم تبعنا مساحة تعليمية مؤقتة، المؤسسة كذا ما استجابت إلنا. ما تستنى حدا. زي ما إحنا بنحكي إنه المؤسسات الأهلية مش لازم تكون اتكالية فيما يتعلق بالتمويل. صحيح. لازم الناس كمان مش يكونوش اتكاليين. لو وصلنا لهي المرحلة من نوع الاعتماد على الذات، المؤسسات الأهلية حتلاقي موارد أخرى، والناس كمان حيلاقوا موارد تخليهم إنهم هم كمان ما يعتمدوش على المؤسسات الأهلية بشكل كلي، ويعتمدوا على ذاتهم في التعليم. إيش اللي بيمنع امرأة متعلمة من إنها ما تعلم أولادها؟ ليش هي لازم تستنى إنه إحنا نعمل لها مساحة تعليمية مؤقتة؟ صحيح. ابدي في التعليم بناء يعني خلينا هي كأي امرأة، إحنا خلينا يعني على سيرة النساء يمكن من أكثر الفئات اللي تهمشوا خلال الحرب وعانوا للأسف من ظروف حياتية صعبة، كونها كامرأة يعني ضغوطات من جميع الجهات. وهذا إشي كتير منيح أنه يتم تدريب. يعني أوكي هي متعلمة، ولكن برضو الامرأة هاي محتاجة للتفريغ. يعني عفوا هي مش رح تقعد على هتقعد عشان تعلم ابنها في ظل انقطاع كمان. مثلا ما في عندها أدوات لحتى تعلم ابنها، ما في دفتر، ما في إقلام. هاي الشغلات هلا أنا هاي التحديات بلشت كمان عبد الله يعني أسعارها غالية للأسف. هلا أنا هاي التحديات بفهمها، لكن برضو في نفس الوقت من وجهة نظري أنا مش بس كشخص بيعمل في مؤسسة آلية، أنا بتكلم كمان كإنسان. تمام. إنه أنا بشوف إنه صار من واجب الناس إنهم هم كمان يفكروا كيف إنهم هم ممكن يعلموا أطفالهم. صحيح. ويدرسوا أطفالهم بأقل التكاليف، ولو حتى عن طريق أنها تنقش على الرمل. صحيح. أو باستخدام الحصوات والحجارة. أنا ما بعرف بإيش هي بدها تعمل. صحيح. لكن أنا اللي بفهمه إنه إحنا الآن بنواجه واحدة من أعقد وأصعب الحملات اللي بتنشن على الشعب الفلسطيني. صحيح. احنا لأول مرة احنا مرينا في حروب كتير، في انتفاضات، وفي عملية إبادة جماعية كانت في عام 1948. صحيح. لكن الآن احنا بنخوض واحدة من أعقد العمليات الإبادة الجماعية. احنا حتى الآن فقدنا مئات آلاف الضحايا. صحيح. هذه الصدمة الكبيرة لازم تعزز عند الناس فكرة إنه هو لازم كمان يقدم إشي بأقل التكاليف وبأقل الوسائل. هو لازم يستمر، ومش لازم دايما نضل نحكي عن التحديات، لأنه كمان المؤسسة بتواجه تحديات، كمان بالمناسبة الممول بواجه تحديات. أكيد. لكن إحنا لازم كلنا نفهم إنه في ظل الوقت الحالي كنا لازم زي ما بيكون عض على الجراح ونحاول نقدم إشي لأطفالنا. صحيح. في اليوم التالي للحرب أنا عارف إنه في صدمة تانية إحنا لازم نعيشها، هي صدمة أطفال فلسطين. صحيح. صدمة أطفالنا اللي إحنا مش حنعرف نوديهم على المدرسة. وأنا عارف إنه مجتمعنا كتير بيحب التعليم. صحيح. يمكن أنت لو سألتك عندك صديقة أو صبية في عمرك ما دخلتش الجامعة مش هتلاقي. لا، كلنا دخلنا الجامعات، كلنا أهالينا بيقطعوا من لحمهم عشان يدرسون. صحيح. فبالتالي إحنا كمان لازم نكون على قد هذا الطموح اللي كان عندنا ونستمر فيه رغم هذه التحديات. صحيح. وزي ما حكيت لك، لو أنا بدي أرجع أربط كل كلامنا بسياق هاي الحلقة، إنه
انا لازم اعتمد على ذاتي كمؤسسه، صحيح. والناس والمواطن لازم يعتمد على ذاته، تمام، عشان ما اضلنيش متكل على ممول، لانه التمويل دائما بيكون مشروط طالما انه هو بيقدر يفرض عليك شروطك. صحيح. طالما ان انت بتستجيب للشروط هاي، طالما انت اتكالي وما عندكش القدره على انك انت تواجه او انت حتى كمان تلاقي بديل. صحيح. تمام. البديل انا من وجهة نظري هو التطوع، وانه كل واحد يعمل ما هو عليه. صحيح. هذا واجب وطني، كل واحد عنده واجب. ابدأ في أولادك وحاول. صحيح. وهيك عبد الله برجعنا لنقطة أنه هل فعلا التمويل المشروط ينمي أو يهدم؟ ولكن الإجابة بتكون بناء علينا إحنا، بناء على أنه لا، مش أنه وقف التمويل، أنا بدي أهدم كل اللي بنيته على مدار سنين لسبب أنه التمويل وقف. لا، إن شاء الله بيكون في حلول بديلة أني أنا أقدر، سواء أنا كنت كمؤسسة إغاثية أو كنت كأي فرد عايش في وسط هاي الأزمة اللي عم نعيش فيها. وأكيد أكيد أكيد طبعا بنرجع وبنحكي أنه ما في قيود في العالم بتقدر تمنعنا عن ممارسة العمل التطوعي. أكيد طالما في عنا همات شبابية قادرة أنها هي تعطي، أكيد رح تستمر تنميتنا. أكيد ما في إشي رح يوقفنا. أكيد في هاي الأزمات اللي عم نعيش فيها عبد الله كلها رح تنتهي، زي ما أنت ذكرت عبد الله أنه لأنه الحرب مصيرها توقف، ولكل بداية في نهاية. هنيجي من بعد هاي النهاية في جيل جديد رح يخلق. صحيح أنه هيكون في كتير من الصدمات، بس رح نقدر نتجاوز هاي المرحلة، وهنرجع إن شاء الله من أول وجديد أكتر شعب نسبة الأمية فيه 0، وأكتر شعب قادر يتعامل مع الأزمات، وأكتر ناس حابة تستمر في الحياة، وقادرة وتستمر في أنها تعطي وتنمي كمان، مش فقط كمؤسسات، كمان كأفراد. وإن شاء الله عبد الله بيزيح علينا هالغمة وبنقدر نستمر. وكمان عبد الله يعطيك العافية على الشغل الرائع اللي أنت بتقوم فيه في ظل الأوقات الصعبة اللي إحنا بنعيش فيها، ظل الإبادة الجماعية، في ظل أنك أنت قاعد عم تتحدى كل التحديات، سواء كنت أنت كعبد الله أو كأي جهة أو مؤسسة مدنية تانية قاعدة في الأرض عم بتعطي قد ما تقدر لحتى تقدر تستمر في ظل هاي الإبادة. أكيد. شكرا كثير. وأنا يمكن لو بدي أختم كلامي، طبعا بدي أختم كلامي إنه بدي أحكي إنه طوال سنوات روتين العمل في المؤسسات الأهلية خلى الناس تشوف العمل الأهلي بطريقة مختلفة عن حقيقته. صحيح. أنا دائما بضلني أحكي إنه أهم إشي إنه إحنا دائما نفهم إنه أنا كمواطن أو كشخص بيمثل مؤسسة، أنا عندي رسالة وطنية. صحيح. أنا عندي رسالة أخلاقية، أنا بدافع عن حق من حقوق الإنسان. صحيح. أنا عندي رسالة إنسانية لازم أكمل فيها للآخر. هذا الجهد اللي أنا بعمله بمعزل عن إنه في تمويل أو ما فيش تمويل، لأنه هذا نضال الحقيقي. أنا كمواطن فلسطيني موجود على هذه الأرض ورفضت إني أنا أطلع، فبالتالي إنه لازم أنا أقدم. وهذا كمان جزء بسيط من الدين اللي موجود في رقابنا لشعبنا. تمام. وهذا جزء بسيط كمان من الأشياء اللي إحنا ممكن نعملها لشعبنا اللي هو بيستحق أكثر. فبالتالي أنا بدعو دائما الناس إنهم يشوفوا سياقات عملهم من هذا المنظور، من مهمة من منظور دورك أنت كإنسان وطني، دورك كإنسان عنده رسالة في تحقيق حقوق الإنسان والدفاع عن حقوق الإنسان والدفاع عن حقوق الناس في التعليم، حقها في الحياة، حقها في الصحة، حقها في إنها تحصل على أعلى مستوى من الخدمات والرفاهية حتى في ظل النزوح. هذا حق للناس. هذا هدفي وهذه رسالتي وهذا دوري ونضالي وكفاحي. مش دوري هو إنه أنا أعيش روتين العمل المؤسساتي اللي إلى حد ما بخليني مقيد، وحتى بقيد كمان طريقتي في التفكير. صحيح. شكرا عبد الله لوجودك معنا اليوم. بس قبل ما نخلص بحب أشكر مؤسسة داليا، لأنه هي برضو دعمانا في حتى أنه نستمر في ظل الإبادة الجماعية، ودعمت بودكاست هيا لحتى نقدر نستمر في هاي الحرب وهاي الإبادة الجماعية. شكرا داليا. شكرا عبد الله. يعطيكم العافية. الله يعافيك. وأكيد بحب أشكر كل الشباب اللي وراء الكواليس اللي هم مساعديننا في حلقة اليوم. وكمان الله يخفف عنا جميعا ويفك الكرب علينا عن قريب. وأكيد بالنهاية بحب أحكي لكل متابعينا ويا يسعد أوقاتكم. يعطيك العافية عبد الله.